خرجوا les résultats تاع الباك، جبت كيما كنت حاب، ما جبتوش كيما كنت تستنى، ولا ما جبتوش même pas. على كل حال، قبل ما تجيك هذيك موجة المشاعر، ادي 5 دقائق تشكر فيها ربي على العفسة اللي كتبها لك، parce que هو على بالو بك. بصح دوك تقول انا دوكا قريت وعييت، كان normalement نجيبو ولا كان normalement ندي كتر، impossible هذه la note تاعي. هنا بدل ما تقعد تخمم هكذا وتخسر الفرحة على روحك وعلى la famille تاعك، هي على بالي باللي دوك تقول ال futur تاعي راح، حياتي تخسرت، كنت حاب ندير médecine دوكا خلاص، كنت حاب ندير informatique دوكا خلاص. خمم باللي ربي كتب لك هاد العفسة parce que هو على بالو كتر، ماشي كرها ليك، بصح راه يشوف عفسه انت ما كنت راه يشوف عفسه انت ما تشوفهاش، راه يشوف potentiel فيك في عفسه انت كاع ما كنتش تخمم لها. شحال من étudiant دا الباك تاعو ب10 ودار droit وراه دوكا avocat وراه يخلص مليح. شحال من واحد كان حاب يدير مدرسه بصح ما لحق لهاش، خلصت عليه في جامعه، mais بصح نجح فيها ودار مثلا PFE في الخارج وراه يخلص عليه. شحال من واحد ما جابش même pas ال bac بصح دار formation وفي كاش صنعه وراه يخلص عليها وراه يخدم وطلعت به مليح. المهم من هذه الحكاية كامل انك ما تستاهنش بربي فواش كتب لك. بالمعنى لو كان الانسان يشوف كامل الطرق اللي يقدر يديها بالنتائج اللي راح يوصل فيهم، راح يخير حياته اللي راه فيها دوكا بالسلبيات اللي راه يعيشها، parce que الانسان كي يشوف النتائج هادوك بالسلبيات كاع والعثرات اللي كاينين في الطريق هذيك، راح ماذا به يقعد في الطريق اللي راه فيها، parce que راه يشوف غير في السلبيات. هي لا لا، لازم تشوف الايجابيات ولازم تتجاوز هذوك العثرات. ما رانيش نقول لك واحد عاود الباك حاجة غلطه، mais راني نقول لك ما تتسرعش. ما جبتش المعدل تاعك اللي كنت حابة وما عجبكش، كمل شوف تخصصات واحد اخرين، قادر تلقى حاجة خير. ما تشحنش على مدرسه ولا جامعه، اشحن على وظيفة ولا تخصص spécial. هنا تقدر تلقى بزاف بدائل ويوصلوك نتائج هايلين. مثلا كنت حاب دير l'ESI وما صحتلكش، دير جامعه ولا دير informatique في الجامعه، قادر تعجبك وتلقى بزاف عفايس ملاح فيها، parce que كل بلاصة فيها ايجابيات وسلبيات، تسمى ما تتسرعش. فمثلا واحد دار ESI قادر ما تساعدوش parce que la charge، parce que القراية بزاف، parce que يريح من 8 ل 8 تاع الليل، mais بصح لو كان دار جامعه قادر يحط فيها الامكانيات تاعو، يقدر يلقى روحه ما خير. وكاين العكس، تسمى كل بنادم واش يساعدو. تسمى هذا المفيد انك ما تتسرعش. اللي ما جابش الباك ما تقولش بلي انا خلاص الباك الجاي ما نقدرش نجيبو، الباك واعر، ولا تخلي الناس تقول لك هذا الكلام. لا لا، كاين بزاف ناس اللي الباك تاعهم داو 8 بصح كي عاودوه نجحوا داو 16. حوسوا عليهم في كامل les pages، سقسوا الناس، تلقى بزاف امثلة على هذه، parce que ما كاش واحد فاشل دراسيا. كاين واحد ما يعرفش كيفاش يقرا، ما يعرفش ينظم المصادر تاعو، ما يعرفش ينظم وقته. هاد الامورات هما اللي يخلوك est-ce que تجيب الباك ولا ما تجيبش ولا في اي عفسه. mais بصح اذا شت روحك ولا امنت انك انت ماشي تاع جامعه، ماكش قادر تكمل في القراية في ال domaine تاع القرايه، تقدر تشوف formation، تقدر تشوف تكوين مهني. هنايا تقدر تكون احسن انك تخرج الطاقة تاعك فيه. تسمى في كل الاحوال شوف واش يساعدك، امن بروحك، وهذه هي. دوكا اللي جاب الباك تاعو بمعدل شباب وعجبو كامل، بالك تغلط وتتحمس تروح دير تخصص ماشي مناسب ليك، parce que الناس اللي داو كيما نتايا داروا هذوك تخصص، ولا تقول باللي انا ديت 18 ما نخسرش المعدل تاعي في تخصص تاع 14 ولا 13، ولا تخلي الناس يديسيدي في بلاصتك، يقول لك ايه انت ديت 19 ولا 18 تسمى راح تخرج لنا طبيب. لا لا، انت راك حاب اي تخصص، هندسه، لغات، حاجة في العلوم الاجتماعيه، حاجة في العلوم الاقتصاديه، في اي تخصص تبع واش راك حاب، تبع الحاجة اللي راك حاب تقراها. ما تخليش الناس يديسيديو في بلاصتك، parce que في الاخير انت راح تشقى، انت راح تتحمل المسؤولية تاعك. واحد ما راح يشوف شقا اللي جوزتو كامل، راح يشوفوا direct النتائج اللي وصلت له. المفيد جبت الباك ودوك وين بيها؟ هنا ماجور ابتداء من هذا الفيديو جبت لكم سلسلة تاع les podcasts اللي فيها عباد متخرجين في المجال تاعهم، متمكنين من المجال، يشرحوا لكم اغلب les spécialités، يجاوبوا على اغلب الاسئلة الشائعة في كل مجال. هنا باش تعرفوا spécialité المناسبة لكم، تعرفوا كل حاجة الافاق تاعها وين توصل، وتعرف انت وين قادر توصل ب spécialité اللي راح تبان لك. تما ما تنساوش تتابعونا باش تشوفوا المحتوى هذا، وربي يوفقكم.